وراء كل صورة جميلة حكاية وكواليس أجمل. فوتوشوت الآن. مرحبا بكم مشاهدينا في عدد جديد من فوتوشوت. اليوم عدد مميز ككل مرة راح يكون معنا فاشن ديزاينر، ميك اب ارتست وفوتوغرافر. ولكل محبي الجمال والأناقة اليوم راح نستضيف ملكة جمال العرب سمارة. بدون إطالة هيا نتعرفوا عليها. الأميرة سمارة ملكة جمال العرب 2019. شاركت في مسابقة ملكة جمال العرب في مصر، ربحت لو تيتر. دونك من هذيك كانت انطلاقتي في عالم لامود. بون مي بروجي سمارة ديزاين وسمارة جلو. سمارة ديزاين اللي فوتوشوت. يقولوا أنه شخصيتك تقدر تبان من خلال الأوتفيت ديالك. شوقي توازي جاب نيو تاتش ومزج بين العصري والتقليدي. يلا هنتعرفوا عليه. شوقي توازي مصمم ازياء جزائري. دخلت لهذا العالم صافي 3 ans. ملي كنت صغير كنت نحب هذا الدومين تاع لو ستيليزم. كبرت في فامي اللي كان عندها اتوليه تاع خياطه. مي ابري درت لي زيتود تاعي درتهم في الاركيتكتور. ابري ما كملت لي زيتود ديكوفريت كو لازم نكون في الدومين تاع لو ستيليزم. كي كنت نقرا في الاركيتكتور كنت ديجا ندير لي ديسان، ندير لي ديزاين، ميم كنت دي فوا نخيط. ابري ما كملت لي زيتود خدمت اون بيريود في ان بيرو ديتود. شفت روحي بلي راني نخدم بو غيان، ماشي لو دومين تاعي. ثم ديسيديت باش نفتح اون بوتيك سبيسيالمون تاعي. خدمت اون بيريود. ابري درت لا بروميير كوليكسيون تاعي سيتي ان 2019. لا كوليكسيون كانت سبيسيال كافتون مي ان بو avec une touche moderne. La première chanteuse اللي لبستها كانت ندى الريحان. هي اللي تقدر تقول هي الانطلاقه تاعي في هذا الدومين. موراها جاو لبست بليزيور شانتوز. دونك لا كوليكسيون تاع شوقي توازي جديده ان شاء الله راح تكون في جانفي 2021. استوحيتها بوكو بليس من لا ناتور. جي utiliser دي كولور اللي ما استعملتهمش ديجا من قبل، كيما لو بيج، كيما لو بلو سيال بوكو بليس.
La femme algérienne, c'est vrai que عرفت عنده un développement très important في côté تاع la mode. Mais j'aimerais bien تكون beaucoup plus simple sans exagérer. Voilà. Bonjour. Ça va? Ça va? Ça va bien? La baisse? مبروك عليك الولد تاعك بزاف شابة والله بزاف شابة ميم لا كوليكسيون تاعك هادي لا نوفيل كوليكسيون هادو ولا هادي لبستها ديجا هادي ثاني واليوم راح تخير لي هذه هي لا بروميير تيني تاعك جيسبر تكون عجبتك بزاف عجبتني ميم لا كولور دونك فوالا هذه هي لا دوزيام توني عندنا لو ستيل رومان درنا لها سانتور تاع حديد ومن تحت قاعدين على المسلمين عجبني سورتو الديتاي لا تاع ريفلات هذا دونك من تحت درنا لها لا ريفلات باش نمدو اون توش مودرن على لو ستيل رومان اللي خدمناه ميم هاد الديتاي عجبني فوالا هي لي بول هذاك درناه شويه واقف وكيما على بالنا كاع لو ستيل رومان كانوا يخدموا بزاف بمونش وحده دونك على هذيك جي انسبيري من هاد لو ستيل فوالا معروفة بشخصيتها المرحة والجريئة واللي قدرت تمثلها من خلال الستايل ديالها والميك اب. نيلو راح تكون معنا في فقرة الميك اب ارتست. C'est Neilou SHL, make-up artiste. Ça fait longtemps que je fais le domaine, presque 7 ans. Je me suis spécialisée dans l'audiovisuel. Le make-up, il est en perpétuelle évolution. C'est-à-dire راهو ديما يتطور في تقنيات جديدة ومع الكورونا فقنا باللي مع لابافيت ما كاش بزاف اللي راهم يديروا دي روج على مي انفيرسومون رانا نديروا كتر الميك اب تاع العينين لو ميك اب غرافيك كي ايتي فريمون طوندونس هذا الموسم ودوكا رانا داخلين في الشتاء دونك ديما les yeux charbonneux. Avec la bavette, je vous conseille de mettre des lipsticks mat. La tendance في الميك-up, tendance graphique, glowy, nude, make-up, non make-up. Être make-up artiste, c'est être visagiste. C'est-à-dire que حنا نعرفوا اما الماكياج اللي يوالم العين نتاعكم لو فيزاج او كومبلي كيما نعرفوا بلي نديروا ان كونتورينغ باش نردوا ان فيزاج اوفال. سمرة ملكة الجمال العرب
تاعنا. C'est une femme d'un visage fin. بياضة الوجه تاعها يخلي لها عندها un visage angélique. Donc هي il lui faut un make-up no make-up et un make-up travail. Mais ما على باليش واش ندير نهار التورناج نعرفه. ومع الميك اب ميم ميك اب ندير غير حاجه صافي. تحبي سموكي؟ نحب سموكي بصح ما نعرفش ندير سموكي. داكوغ كاش نعرف ليميت ندير ماسكارا ندير pour la vie de tous les jours mascara rouge à lèvres eyeliner surtout. صراحة تقدم كل كم ميك اب واش تحبي اكثر؟ لي ميك اب ليجي بزاف واش تحبي؟ حاجه صافي. Tu passes plus à la عينيك ولا شو هذا؟ عينيك الله يبارك كبار. هذاك كاع لي ماكياج يحبوا يماكيوي. العلاقة تاعك مع لا مود اسكو كتبعي لا مود عجبك تحبي عندك لي ديرنيير طبعا بعد نكبع على الستيل تاعي. فوتوغراف اليوم هي سارة. Let's meet her. Sarah Neji, 25 ans, photographe professionnelle. J'ai un master 2 en biologie. Comme mes études l'année اللي فات, je faisais la photographie en parallèle. قصتي مع la photographie, quand souvent je faisais des challenges أنا و mon grand frère بالتليفون شكون اللي يصور bien et tout. Donc chaque mon grand frère شحال كنت نحب la photo. Donc en 2016, décembre 2016, كان غير كيما ولا من voyage خلاها لي في la voiture. قال لي ساره روحي جيبيها. كي هبطت شفت سيتي لا فورم تاع كاميرا تاع قلت نو جو با با. كي طلعتها له قال لي مبروك عليك. بديت نبكيت و سيتي ان غيف بور موا دافوار اون كاميرا. دونك من تماك كانت انطلاقتي. Ma spécialité, c'est bien les portraits. Je faisais souvent des sorties avec mes amis photographes pour prendre des photos. Et la photo qui m'a vraiment marquée, c'est bien la photo avec Sabrina, mon amie. Oui, qu'on a regardé une cafétéria. J'ai le cadre, donc j'ai pris ma caméra et j'ai pris la photo. Et c'était la photo que j'ai beaucoup plus. Pour Samara, on a choisi la wilaya de Tipaza اللي معروفة بمناظرها الجميلة. خيرنا هذا الثيم اللي يناسب مع لا روب اللي راح تلبسها. نخلوكم ومن بعد تشوفوا لي فوتو.
وصلنا لنهاية حلقة اليوم. موعدنا معكم الأسبوع الجاي مع نيو سيلبرتي ونيو تشالنج. ما تنسوش تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي فوتوشوت اوفيشال، وانتم تاني تخلونا رايكم في الكومنت. See you next week.